سلام البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد. نتمنى ان شاء الله كامل تكونوا بخير، كامل تكونوا bien، وكامل ان شاء الله تكونوا بصحة وعافيه. مرحبا بكم في فيديو جديد. البنات راح نوريكم واش راح ندوه معانا ان شاء الله في الفاتحة، fiançailles، خطوبه وحنا كامل لميناهم راح نديروهم مع بعض. نتاع اخي واش راح ندو لزوجة اخي، راح نديرها فاليزه واحدة فيها كلش مع شوية نتاع les cosmétiques ومع الذهب. راح نوريكم كلش، نبدا لكم ب les cosmétiques مع الملابس اللي في الفاليزه ونزيد نوريكم الذهب ان شاء الله. تابعوا الفيديو، خلوا لي التعليقات تاعكم وارائكم كامل، وان شاء الله يا ربي يعجبوكم الحوايج هادو، وان شاء الله تدوا افكار وقولوا لي واش رايكم فيهم. نبدا بسم الله البنات، نوري لكم اول حاجة البنات. رانا حضرنا الفاليزه simple كيما راكم تشوفوا، ودرنا السلة على شكل قلب، فيها البنات الحاشية كامل هكا، وفيها هذا الغلاف. بالنسبة للبنات هي جات كيما هاك، يعني احنا شريناها كيما هاك ما خدمناهاش ولا. نبدا نعمر فيها ونوري لكم البنات واش راح نحط فيها. اكيد من بعد راح نزينوهم كامل، نزينو الحوايج اللي في الفاليزه وفي السلة. اول حاجة البنات درناها هي هذه lingettes، يعني شابه بزاف ويعني مليحة. نروحوا les parfums البنات، درت زوج تاع les parfums شريناهم، شرينا موجه اللي بزاف بزاف شابه، وشرينا بارفان الزوجة اللي هي Black Opium اللي كامل تعرفوها، ريحتها صراحة شابه بزاف، مع موجه كذلك شابين بزاف. هذو les parfums نحيت لهم البنات الكراطن تاعهم وخليتهم هكاك باش يزيدوا في التزيين. كذلك البنات حطيت واحدة تحت حنة نتاع الفاسيه حطيناها في السلة كذلك. روحوا البنات لل déodorant، درت زوج، الاولى زارا كما راكم تشوفوا، والثانية Love، هذه يعني تاع خيار، صراحة ريحتها البنات تهبل وشابه شابه بزاف البنات، صراحة انا تعجبني بزاف هذه البارفان. حطيت كذلك البنات واحد stick نتاع Dove كما راكم تشوفوا، وراح نبداو نوري لكم كل شيء البنات من les parfums، حوايج المكياج والملابس والذهب، يعني بقاو معايا في la vidéo باش تشوفوا كلش. نروحوا البنات المكياج درناه خفيف ظريف، واحدة نتاع اول حاجة درنا يعني fond de teint liquide، fond de teint poudre، ودرنا كحل وزوج rouge à lèvres من الغاليين الشابين، وواحد magique تاع كل يوم simple، والايلاينر البنات هذا من الشباب، يعني صراحة يخدم العين مليح مليح، واللون يعني يبقى يعني اللون نتاعو. وال ricil البنات كيما راكم تشوفوا. زدنا حوايج صغار كيما crème Nivea وال stick عفوا الفازلين البنات صغيرة هكا مع crème Nivea ومسك هكا. بغيت نشري البنات مسك الطهارة لكن ما لقيتش، شريت هذا. ولقاط simple كيما راكم تشوفوا، كذلك لقاط ما نسيناش البنات. ومن بعد ان شاء الله راح نزينو السلة تاعنا ونديروا لها الورد ونديروا لها يعني تزيين شباب بزاف ان شاء الله. ان شاء الله يا البنات راني شاركت معكم كيف بعدها التزيين. نروحوا البنات لباقي الاشياء والملابس. قبل ما نوريكم ملابس البنات، شرينا هذا المصحف في اللون الاخضر ما تنساوهش، كان بزاف الوان شابه، انا شريته هكا في اللون الاخضر. ان شاء الله يا ربي يعجبهم، ان شاء الله يعجبكم انتم ثاني. نروحوا البنات بعدها نروحوا للملابس. الملابس البنات شابين بزاف، حتى انه يعني التصوير ظلم بزاف الملابس، كي تشوفوهم في الحقيقة اجمل من التصوير. اول حاجة بدينا بها هذا الحجاب ال simple، هو راه يبان simple لكن شريناه ب700 الف، كتان تاعو مليح وجاي simple، هي تلبس هكا يعني هذا النوع اللي راح تلبسه من الحجابات وكلش. قلنا نشرو لها حاجة تستفاد بها كل يوم احسن من حاجة تلبسها مرة فقط. شرينا هذا الخمار طويل البنات كيما راهو بزاف tendance وكامل راهم يديروه، دير ثاني هو 80,000 مع 700,000 تاع الحجاب. روحوا les pèlerines البنات اللي تلبسهم، هي تلبس plat. شرينا زوج les pèlerines، واحدة في ال rose. والثانية في البيج كما راكم تشوفوا. شرينا كذلك هذا ال sac البنات، جاي كيف كيف مع ال pèlerine اللي في البيج، يعني يجو كيف كيف assorti لون واحد. كذلك البنات يعني تقدر حتى تلبسوا مع ال rose، يعني يجي مع ال rose ويجي مع البيج. ثاني شيء البنات هو هذا يعني pochette جاية كذلك في ال rose، تجي مع ال pèlerine ال rose، يعني هذاك ال sac مع ال beige وال pèlerine مع يعني ال rose مع ال rose وال beige مع ال beige assorti. هنا البنات الملابس الداخلية في اللون الاسود والابيض زوج، يعني كما راكم تشوفوا اللي لازم دائما يكونوا. خيرنا ابيض واسود. هنا البنات شرينا زوج تحفيزات كما راكم تشوفوا، جايين هكا تاع شتا ربيع خريف، يعني ما همش خشان بزاف وما همش رقاق. هنا البنات شرينا هذا الخمار ولا هذا الشال تاع مناسبات، جاي يلمع وحتى الكتان تاعو مليح، تقدر تلبسو في مناسبة ولا في عرس ولا في اي حاجة كما راكم تشوفوا. يعني صراحة لون تاعو شباب بزاف. هنا البنات زوج خمارات simples، قلنا يعني تاع كل يوم تاع دار ولا تاع خرجه، هما صراحة تاع خرجه، واحد في اللون الاصفر وواحد في اللون الاحمر. راني نحيت لهم البنات كامل كراطن تاعهم، خليتهم هكا simple. نوريكم حاجات الاخرين اللي راح نفتحهم معاكم تشوفوهم. زوج بدعيات ولا قنادر تاع شتا، وزوج تاع صيف، وزوج قفاطن، واحد صيفي وواحد تاع شتا. نبدا لكم البنات بروبات ولا بدعيات الصيف. كاينه هذه البنات في ال orange شابه بزاف تاع كل يوم، يعني تاع صيف كما راكم تشوفوا، صراحة شابه بزاف. وهذه البنات gris تاني جاية شابه و simple، يعني تاع كل يوم تاع صيف، جايين هذو زوج صراحة شابين بزاف ويعجبوا بزاف كما راكم تشوفوا. نروحوا للبنات تاع الشتا. كاين هذا اللي كانت tendance في الشتا تاع لونين، يعني قندوره ولا بدعية روبا تاع شتا، يعني بلونين كمام تاعها لون يعني والباقي لون اخر. يعني انا شريت واحدة منها صراحة في ال rose، شابين بزاف وكانوا tendance، يعني الناس كامل تلبسهم كما راكم تشوفوا، شابين بزاف. القندوره الثانية البنات هذه راهي في ال rose لكن ما تبانش مليح، هذه ثاني تاع شتا. صراحة البنات دفي مليح، وكذلك يعني تقدروا تلبسوها في الشتاء ولا في الربيع ولا حتى الخريف كي يكون الجو بارد، لكنها صراحة شابه بزاف. هنا نروحوا البنات للقفاطين. كاين هذا القفطان الاول اللي راه في اللون البنفسجي، شباب بزاف البنات ومعمر، صراحة ماهوش يبان غاية يعني في التصاور، يعني في التصوير la vidéo، لكن في الصراحة في الحقيقة شباب بزاف كما راكم تشوفوا، يعني لونه شباب وجاي معمر بزاف وشباب. كاين هذا القفطان الثاني اللي راح ندوه لها ان شاء الله، جاي في اللون الوردي اللي هو ال rose و clair، يعني صراحة يميل شوية لل orange لكنه rose هو، وجاي شباب بزاف كما راكم تشوفوا البنات. simple تاع مناسبات ولا تلبسوا في الصباحية ولا في المناسبات، يعني شباب بزاف البنات كما راكم تشوفوا. ان شاء الله البنات يكونوا عجبوكم، يعني صراحة شابين بزاف وكامل الناس عجبتهم. هنا البنات حوايج صغار، كاين هذه ال chouchou، كاين هذو زوج bandanas نتاع الشتا كيما راكم تشوفوا، تلبسهم ديرهم يعني في الشتا هكا على شعرها مع الكيكينه هذيك. هنا البنات حاشاكم البنات البلاغات تاع الدار، هنا خيرنا هذه تاع الصيف جاية طبية وشابه بزاف كيما راكم تشوفوا. وكاين هذا ال sabot تاع الشتا، يعني تقدر تلبسو في الدار ولا تخرج به يعني هكا في بلاصة قريبه كيما راكم تشوفوا. هادو هما البنات الملابس والبلايغ والماكياج و les parfums كاملين. نروحوا البنات الان للذهب. بصح البنات يعني ان شاء الله يعجبوكم، عطولي الاراء تاعكم. هنا راح نروحوا للذهب البنات ونوريكم واش راح ندولها. وقلت لكم هذه خطوبه fiançailles فاتحة وحنا يعني كلش مع بعضها، فقط هذه فاليزه اللي راح ندوها لها، وهذو الاشياء اللي راح ندوهم البنات. بغيت نقول لكم موضوع، بالك هنا راهي مغبره بشوية الفاليزه من الحانوت، مازال يعني ما نظفناهاش مليح البنات. ممكن تستغربوا من الفاليزه هكا simple ومش تاع راس، هي طلبت منا هاك وقالت لنا راني باغية. فاليزه يعني تاع كل يوم، نبقى يعني نستعملها بعد العرس مش فقط ايام العرس فقط. فشرينا لها هذه ال simple. بالنسبة للبنات كذلك ما شفتوش قفاطن كبار ولا تاع راسي، هي فضلت انها صوالح تصديره وصوالح تصديره كامل، لبسه ولا صبابط ولا les pochettes تشريهم وحدها. قالت لنا يعني تبغي الذوق تاعها وتبغي تشري وحدها، قالت لنا يعني ما تشروليش هذو، شرولي تاع كل يوم، لانها هي تبغي هذوك تخيطهم وحدها وعلى المقاس تاعها وعلى الذوق تاعها. فكانت الرغبة تاعها وشرينا لها فقط الاشياء اللي تستعملهم كل يوم واللي نقدروا عليها bien sûr، يعني الحاجة اللي نقدروا عليها ما نقولوش كامل الا. هنا البنات نروحوا للذهب، وان شاء الله يا ربي يعجبوها هادو الحوايج، وان شاء الله يا ربي يعني يعجبوكم نتوما ثاني. يعني خلوا لي تعليقاتكم والاراء تاعكم في التعليقات. هنا البنات اول حاجة راح نوريها لكم هي خاتم تاع اخي، يعني تاع خويا اللي راح يديرها ولا ديرها له هي، يعني شوفوا تاع فضة style هكا simple وفيه الكحل. هذا مكان كما راكم تشوفوا style عادي يعني. ان شاء الله يا ربي يهنيه، وان شاء الله يفوت كل شيء بخير وعلى خير. روحوا الخاتم تاعها البنات، خاتم شابه شابه بزاف، ماشي تبان لكم البنات مليح، حاول نصورها لكم. جاية على شكل ورده كما راكم تشوفوا البنات. على بالي البنات ممكن بالنسبة ل double alliance راح تكون في العقد ان شاء الله، يشري لها واحدة ويديرها لها. هذه تاع كلش يعني الحنة، ال fiançailles، الخاتم وكلش. كما راكم تشوفوا، شوفوا البنات شابه بزاف، جاية على شكل ورده. يعني صراحة بالك ما تبانلكمش مليحة في الفيديو، لكنها هي اجمل بكثير، حتى الزواق تاعها شباب. نروحوا الشيء الاخر البنات ونشوفوه مع بعضنا اللي هو السلسلة. كما راكم تشوفوا شرينا لها هذه تاع دوائر بزاف، كما راكم تشوفوا جاية هكا فيها بزاف دوائر كما راكم تشوفوا، شابه بزاف صراحة البنات. وحتى الثمن تاعهم غالي يعني صراحة، ما مش يعني بثمن غالي وشباب، يعني هما شابين الثمن تاعهم ثاني يعني غالي وما هوش من نوع الرخيص ولا حاجة. هذو هما كما راكم تشوفوا البنات. هنا البنات عندنا المناقش كما راكم تشوفوا، مناقش ثاني شابين بزاف وجايين style طويل. حاولنا نخيروهم كيف كيف مع السلسلة، يعني نفس النوع يكونوا دوائر هكا باش يجوا كيف كيف كما راكم تشوفوا، يعني حاولنا يكونوا نفس ال style كما راكم تشوفوا البنات. ان شاء الله يا البنات يكونوا عجبوكم الحوايج، ان شاء الله يكونوا عجبوكم كل شيء. هادو هما راني وريت لكم كلش، ما بخلت عليكم بوالو. ما تنساوش البنات كي تكونوا حداين لعرايسكم فاليزات، ما تنساوش المصحف تحطوه هو الاول باش ربي يبارك لهم ان شاء الله. هنا البنات راني كل شيء كما راكم تشوفوا شاركت معكم، ما بخلتكم بوالو، يعني اي حاجة درناها ودرتها معكم ووريتها لكم كما راكم تشوفوا. كذلك البنات شاركت معكم حاشاكم البنات حتى البلايغ، يعني صراحة ما تاع الصيف وتاع الشتاء، يعني كانوا يعني وريتهم لكم، يعني ما بخلت عليكم بوالو. خلوا لي التعليقات تاعكم وارائكم. كذلك البنات راح نزينوهم ما خلوهمش هاك. والى اللقاء في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله.